الأخبار الزائفة التي يتم نشرها في هذه الأيام عن شرق وشمال الفرات، الإعلام الذي يتعمد الكذب والتضليل ويحترف نشر الأكاذيب والأباطيل، الإعلام المزيف ودوره في قلب الحقائق. تعد الأخبار الزائفة أخطر الأسلحة فتكاً بالمجتمعات والدول، وذلك بما تشكله من خطر على عقل ونفسية الإنسان. فلا نثق بما يروجه البعض من المتنكرين بثوب الضحية والمقنعين بقناع الأبرياء، ما هم إلا جنود ظلامي من أتباع الوحش المفترس. وبحسب التجارب نوقن أنهم ليسوا في موضيع الضحية. إن عملية أبلسة وشيطنة تسبق عملية الافتراس، والانتصار في المعركة الثقافية والإعلامية تسبق المعركة الدفاعية العسكرية على الأرض. يجب أن نعي أساليب الوحشة وندرك كل أساليبه في المعركة الإعلامية، وسعيه المنتظم في تبشيع قيم النبالة، وهو أسلوب المعتاد في تقبيح الآخر بغية الفتك به. وعلينا أن نتنبه لتلك الأساليب الماكرة والخبيثة التي تهدف النيل من الإنسان، وأن لا نتخاذل في واجب الدفاع عن أنفسنا في دحض عمليات الزيف الفاشلة، وكل بما يستطيع القيام به، وكل بموقعه. الكاتب سردار رامان.